السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. Bon، هذا المشروع والله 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 حتى انا ما كنتش مامنه، ولكن جربت وامنت، وحتى انت ولا انت رايحين تجربوا وتشوفوا. باش نقول لكم حط 200 mille وتربح مليون، ما غاديش نكذب عليك ونقول لك كيما هاك كيما يقولوا لك الاخرين. غادي نقول لك c'est vrai، بدا هي تقد تبدا ب 600 mille، بمليون، باكثر، ولكن انا نقول لكم بدو غير ب 200 mille كيما بديت انا. الى عجبتكم وشفتوا النتيجة، من بعد زيدوا استثمروا اكثر. المهم راح نحط لكم كل شيء في les shorts، تبعوهم كاع، ومن بعد ندير لكم فيديو بالتفصيل. خليكم معايا. Bon، اول حاجة surtout هذوك البنات الجامعيات اللي ما بنات ولا ولاد، كما نقول لكم انا نهضر على البنات en général ولا généralement، mais حتى الاولاد يقدروا يدخلوا معنا. المهم كما قلت لكم، كاين اللي تحصل غير في ال flexi تاع الشهر، مانيش غالطه ياك؟ بزاف منكم ما تلقاش حتى.